ما تخافوا على البيت تبعكم، يعني مش البيت تبع، يعني البيت بكندا، ما تخافوا على البيت تبعكم اللي بكندا. ليش؟ لأنه في أزمة بأمريكا والناس بالطوابير. بتقولوا لي شو أسبابه؟ أسبابه قصة إنفلونزا الطيور، صار المعروض قليل جدا والطلب على البيض كتير، والبيض معروف إنه أكل، ما بدي أسميه أكل الفقراء، بس إنه في بقلبه بروتينات وبغذي وسعره رخيص. كان سعره حوالي 4.5، وصل ل$6 من فترة، هلا عم ينباع ب$11 أمريكاني بأمريكا. ومشاكل عند كوسكو والمحلات، الناس بالطوابير عاملة قلق. قالوا لك هل بيأثر هذا على كندا؟ بالحقيقة كل الدراسات الناس المختصة بتقول لك لا ما بيأثر هذا، لأنه بأمريكا في مزارع بتحوي يمكن 2.5 مليون دجاجة عم يتأثروا بالإنفلونزا، عم يضطروا يعدموا منهم يمكن، منشان هيك قل الإنتاج. بكندا مزارعنا صغيرة، 25,000 كبيرة، والمزارع بعاد عن بعض، يمكن يتأثر قليلا ويغلوا الأسعار شوي. حبيباتي صباح الفل.